بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. هبوط القلب يا جماعة بقى حاجة مشهورة قوي، وتعتبر من الأمراض المهمة أو من مضاعفات الأمراض المهمة اللي لازم ناخد بالنا منها. هبوط القلب له أعراض كتير، أهمها كرشة النفس والنهجان مع المجهود. كنت بعمل مجهود وانا كويس، دلوقتي بعمل نفس المجهود بس بنهج وجايز اقف في السكه استريح علشان كرشه النفس. لما تزيد هبوط القلب اكتر اجي انام على المخده بعد ساعتين ثلاثه كده، اقوم في نص الليل مانيش قادر انام، اقوم اقعد في السرير. لما تزيد شويه ده انا لما اجي ادخل في السرير وانام على المخدات بتاعتي الاقي نفسي مكروش، فاحب انام في الانتريه او انام قاعد في السرير وظهري واقف خالص. دي اعراض القلب. في ناس بتسأل بقى، هل الشخير مرض من اعراض هبوط عضلة القلب؟ قد يكون. الشخير له اسباب كتير. الاسباب الرئيسية بتاعت الشخير في النوم هي امراض في الجهاز التنفسي العلوي، يعني في الحنجرة وفي الشعب الهوائية، ده الاساس، وفي الجيوب الانفية. لكن مرضى القلب اللي عندهم هبوط في عضلة القلب، اللي ما بيعرفوش يناموا كويس، ما بيعرفوش يتنفسوا من مناخيرهم كويس، دول لو خدوا نفسهم من بقهم وهم نايمين يعمل صوت الشخير. يبقى هل في علاقة بين الشخير وهبوط عضلة القلب أو ضعف عضلة القلب؟ بس هي علاقة غير مباشرة. يعني هبوط عضلة القلب ما بيسببش الشخير، لكن بيضطر المريض إن ياخد نفسه من بقه، فلما ياخد نفسه من بقه مش من مناخيره يعمل صوت ويعمل شخير بالليل. لو عدل الوضع بتاعه وبدل ما هو نام على ظهره نام على جنب يمين أو جنب الشمال، الشخير بيقل خالص أو بيختفي. فهل الشخير بقى له علاقة بالقلب؟ له علاقة بهبوط القلب لو الواحد مش عارف ينام. يبقى بعض الشخير يكون له علاقة بمرض هبوط القلب، وكثير من الشخير أثناء النوم ليس له علاقة بأمراض القلب، ولكن بالجيوب الأنفية وبالجهاز التنفسي العلوي. طيب، ضعف عضلة القلب، ايه بقية الأعراض غير كرشة النفس؟ اللي نايم يصحى بالليل من النوم قلقان ويقعد يكح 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 وكحة ناشفة، وأحيانا يبقى معاها رغاوي بيضة لكن ما يبقاش فيها بلغم. ده برضو عرض آخر من أعراض ضعف عضلة القلب. طب إيه تاني؟ الإجهاد الشديد والإعياء الشديد مع بذل مجهود. أنا مفيش مروة خالص، أنا مفيش نفس خالص، أنا كنت نشيطة وكويسة، أنا دلوقتي بنظف أوضة بقف استريح مانيش قادرة أعمل التانية. يبقى الإعياء الشديد من مجهود أنا كنت معتاد أعمله ومش قادر أعمله دلوقتي قد يكون سببه ضعف في عضلة القلب. طب إيه تاني من أعراض مرض هبوط عضلة القلب؟ تورم القدمين. يعني إيه تورم القدمين؟ يعني القدمين الاتنين مش واحد، ورموا وبعد شوية لقيت الورم طلع على فوق عند وصلة القدم مع الساق، وبعدين بعد شوية زاد وبقى في الساقين الاتنين، فقصبة الرجل الاتنين زي بعضهم، ولما احط صباعي فيه يغرز، والغرزة دي ما يعني تتأخر على ما ترجع للوضع الطبيعي بتاعها تاني. بتورم الساقين ده ممكن يكون له علاقة بهبوط عضلة القلب. كحة ناشفة بالليل لها علاقة بعضلة القلب. كرشة النفس لها علاقة بعضلة القلب. مانيش قادر انام على مخدة العادية بتاعتي واضطر احط مخدة واثنين وثلاثة، دي اعراض. يعني نلخص اعراض فشل عضلة القلب: نهجان مع المجهود، كحة ناشفة تقومني من النوم وجايز يكون فيها بلغم، البلغم ده مية بيضة مرغي، انا ما بقيتش قادر انام على المخدات اللي كنت بنام عليها وزودت المخدات شويه، انا بقوم في نص الليل اصحى من النوم على كرشة نفس واقعد اكح واقعد في السرير، بعد شويه انا مش قادر اصلا انام خالص على المخدات وبنام وانا قاعد في السرير او في الانتريه. او تورم في الساقين.
كل دي أعراض لفشل عضلة القلب.